عندما تبحث عن إفكت جاهز في برنامج لوميون فأنت مخطئ يا مهندس. عندما تدخل برنامج اللوميون ملف غير مدروس معماريا ولا ماتيريال ولا إضاءات، وتريد من برنامج اللوميون أن يكون أداة سحرية لتجمل مشروعك، فأنت مخطئ. لكي تصل إلى احتراف الإظهار في برنامج لوميون 2025 تابع معي. إذا معنا هذا الملف الجميل واللطيف، عبارة عن سبيس مطبخ مع جزيرة جميلة كما نرى. سنقوم بالتعديل على هذا الملف وأخذه إلى برنامج اللوميون، ولكن قبل البدء بهذا الموضوع إني أرى المتابعين نائمين. يا إلهي، هيا قوموا بوضع لايك واشتركوا في القناة إن لم تكونوا مشتركين، فهي قناة مفيدة لكم حتما. إذا سنأخذ هذا الملف لكي نقوم بإخراجه معا، ولكن في البدء سنقوم ببعض التعديلات. سنقوم بحذف هذه الإضاءات القادمة من برامج أخرى، أعتقد أنه الأنسكيب. هذا الملف مشغول على الأنسكيب، نحذف القطع بهذا الشكل. تم. نقوم بإلغاء الظلال من قائمة فيو ونضغط هنا على الشادوز. ما هذه النافذة ها هنا؟ أوكي، سأقوم بعمل نافذة أنا بهذا الشكل. طبعا ولا ننسى أن نقوم باختيار الستايل الشاد وذ التكستشر. نحدد هذه النافذة ونأتي أولا إلى الويندوز لنرى الوحدة المشغول عليها الملف وهي الميليمتر. سنقوم بتحويلها إلى المتر ونريد فقط 3 أرقام بعد الفاصلة بهذا الشكل. وهنا أيضا نضع متر وهنا أيضا نضع متر. تمام التمام. سنقوم الآن باختيار هنا بلجن صناعة النوافذ. نحدد الروس 1 والكولومون 2 مع إضافة سماكة المقطع وهي 7 سنتي، والسماكة ها هنا 35 سنتي وهنا 35، ونضغط كرييت بلان فيقوم السكتش أب مشكورا بصنع هذه النافذة اللطيفة والجميلة كما نرى. سنقوم بإعطائها نفس الماتيريال الموجود هنا، ثم سنقوم هنا بإعطاء ماتيريال شفافة أو زجاجية لا على التعيين. نقوم بتحويلها إلى اللون الرمادي الجميل، ثم نقوم بعمل شفافية لهذه الماتيريال، وبالتالي نكون قد حصلنا على هذه النافذة الجميلة واللطيفة. نقوم الآن بعمل ميك جروب ثم نقوم دفعها إلى الجدار بهذا الشكل. تمام التمام. نرى الآن ماذا يمكننا أن نفعلها هنا. أوكي، هنا يوجد كأنه خطأ في الرسم. سنقوم بحذف هذا الخط بهذا الشكل. يمكن لهذه النافذة أن تصل فقط إلى هنا بهذا الشكل، ونقوم بتكبير هنا هذا الجدار بهذا الشكل. لماذا؟ لكي أتمكن من وضع ستارة جميلة ها هنا على النافذة. سنقوم الآن برسم هذه الستارة مع بعض. سنقوم بعمل قوس بهذا الشكل، ونقوم بالضغط على موف وكنترول وأخذ نسخة ثانية، ونقوم بعمل روتيت بهذا الشكل، ثم نقوم بوضعها ها هنا. نقوم الآن بعمل كوبي بهذا الشكل مع تحديد مثلا X30 أو X25 مثلا بهذا الشكل 100. نحدد هذه الخطوط جميعا، ومن باللجن اكسترود لاين نقوم بعمل اكسترود بهذا الشكل بارتفاع 3 متر، ثم نقوم بإعطائها ميك جروب والنزول بها إلى الأسفل. نقوم بدفعها إلى الأمام لكي لا ترتطم بهذه النافذة، ونقوم بإعطائها ماتيريال لا على التعيين بهذا الشكل، ثم نقوم بإعطائها اللون المناسب بهذا الشكل. باستخدام أداة السكيل نقوم برفعها إلى ها هنا، وهكذا أصبح لدي ستارة جميلة ولطيفة وفخمة بهذا الشكل. سنقوم الآن بعمل أنهيد أول لكل شيء، ثم سأقوم بإخفاء هذه الأرضية ها هنا، ونقوم بفتح فتحة للستائر، فتحة ضمن الجبسن بورد بهذا الشكل لكي تغطس الستائر خلف الجبسن بورد تماما. نقوم بعمل أنهيد أول مرة أخرى، ثم سأقوم بإغلاق هذا المكان بهذا الشكل، وأيضا سأقوم بإغلاق هذا المكان أيضا. نقوم بعمل ريفيرس فيس وأعطاء ميك جروب. نقوم بحفظ الملف والضغط على بيرجوزد. سأقوم الآن بفتح برنامج اللوميون وأدخال هذا الملف الجميل إلى داخل البرنامج اللي نقوم بإخراجه معا، ونرى مع بعض سهولة هذا البرنامج الجميل واللطيف والظريف.
Create New ونقوم باختيار هذا الملف الفارغ، ومباشرة نذهب إلى اللاندسكيب ونقوم بإعطاء Choose Landscape للون الأبيض بهذا الشكل. نقوم الآن بالضغط على Import Model، ثم نضغط هنا ونقوم باستيراد الملف المراد إدخاله إلى اللوميون ونضغط OK. ننتظر ريثما يقوم اللوميون بعمل استيراد لهذا الملف الجميل. هو الملف قد جاء إلى برنامج اللوميون وهو بهذا الشكل كما نرى. سنقوم في البداية بالضغط على ماتيريال والضغط هنا على الأخشاب بهذا الشكل ونعطي لمعان قليل، ثم نقوم بعمل كوبي والبدء بلصقها على كافة الأخشاب الموجودة. طبعا المصمم قام بوضع الأخشاب كل واحدة ماتيريال على حدة، ولكن لا بأس، سنقوم بهذه العملية السهلة معا لتوحيد الماتيريال لكل الأخشاب كما نرى معا. نضغط هنا على الستائر ثم نقوم بالضغط على زر البحث واختيار مادة القماش، ومن هنا نختار هذه الماتيريال ثم نقوم بالرفعها هنا إلى الآخر وها هنا إلى الآخر بهذا الشكل. نقوم هنا بوضع ماتيريال الزجاج بالضغط على البحث وقائمة الجلاس Interior Glass ونختار أول واحدة بهذا الشكل. نلاحظ دخول أشعة الشمس، هذا يعني أن الزجاج استجاب للماتيريال وبدأت أشعة الشمس بالدخول. الآن هنا سنقوم برفع الانعكاس قليلا عند الأخشاب جميعها بهذا الشكل. هنا مادة الماربل سنعطيها لمعان جميل، والخشب ها هنا سنعطيه انعكاس كالعادة بهذا الشكل. هنا سنقوم بإعطاء معدنية مانتلس، وهنا أيضا سنقوم بإعطاء معدنية بهذا الشكل. هذه الفازة الجميلة سنقوم بإعطائها انعكاس كامل وتحويلها إلى اللون الأبيض بهذا الشكل. الأسقف طبعا ستكون خشنة تماما ولا يوجد بها انعكاس إطلاقا. الماربل هنا أيضا سنعطيه انعكاس كامل تقريبا، وهنا أيضا سنعطي انعكاس كامل هذا الشكل. هنا مادة القماش سنقوم بتفعيل النورمال ماب وشدها إلى الآخر مع الخشونة وإضافة القليل من الانعكاس بهذا الشكل. هنا سأعطي معدنية، سأعود إلى ملف السكتش أب وحذف بعض الأمور وإضافة بعض الأمور. سأقوم بحذف هذه الدمية، وهنا سأقوم بالتعديل لكي يظهر المجل معي كامل بهذا الشكل. تمام التمام. سأقوم الآن بتعديل زاوية الرؤية إلى 30-35 وأقوم بإضافة الإضاءات. سأقوم بعمل بوش بهذا الشكل وأعطائها ميك جروب وأعطائها نفس لون الماتيريال ها هنا. هل يوجد مكان آخر؟ إلا لا يوجد. طيب سأقوم بعمل هدن وشف هذه الماتيريال، ثم أقوم بعمل unhid lost وأعطي الإضاءة بهذا الشكل. سأقوم بنسخ هذه الإضاءة التي قمت بصناعتها الآن إلى هنا بالضغط على كنترول ووضعها بهذا المكان. لنخفي الأرضية لكي نتمكن من العمل بحرية، ونقوم الآن بإمساك هذه الإضاءة وعمل سكيل إلى نهاية الجدار. نقوم بعمل نسخة أيضا لهذه الإضاءة الجميلة ونضعها في هذا المكان، ونقوم أيضا بشدها وتكبيرها أو مطها إلى أن تصل إلى النهاية. جميل جدا. سنقوم بعمل Unhid All وعمل سيف للملف، ثم الذهاب إلى لوميون والضغط على الليبرتي أو على الإمبورت، ثم الضغط هنا على ري إمبورت. ننتظر لكي يتم إعادة استيراد الملف. تمام التمام. سنعطي هنا نفس الماتيريال الموجودة على الصنبور والضغط على كوبي ماتيريال والضغط هنا والضغط على بيست. هنا سنقوم بإعطاء زجاجية لهذا الفراغ، وهنا أيضا سأقوم بإعطاء زجاج بهذا الشكل، وهنا سأقوم بإعطاء زجاج أيضا، أو كلا لا أريد إعطاء زجاج، سأقوم بإعطاء انعكاس، وهنا سأعطي الزجاج. هنا سأعطي انعكاس كامل لكي تلمع هذه الأواني وتصبح جميلة في الإظهار، والخشبيات ها هنا بهذا الشكل. أتأكد هنا الماربل أخذ الماتيريال وهنا أخذ، وهنا سنقوم بإعطائه معدنية أو لا، سأقوم بإعطاء انعكاس فقط على اعتباره مادة خشبية. هنا سأقوم بإعطاء معدنية بهذا الشكل. الآن سأقوم بإعطاء الإمسيف للإضاءات الموجودة بهذا الشكل، وأقوم فقط بتخفيف شدة اللون الصحراوي إلى ها هنا، وأقوم بعمل كوبي ووضعها ها هنا بهذا الشكل الجميل والظريف. سأقوم الآن بالضغط على فوتو لالتقاط صورة جميلة بهذا الشكل،
وهنا الفوكال سوف أقوم بتعيينه على 24، وهنا سأعطي القيمة 0 وأضغط على التقاط، ثم سأختار من قائمة الكوستم ستايل افكت الارتي اوفركاست. سأضيف قائمة الافكت افكت النير كليب بلان بهذا الشكل، وانظروا إلى الجمال والروعة التي ظهرت معي مباشرة دون أي عمل على الافكت. حقا إنه رائع هذا البرنامج، انظروا إلى هذه الجمالية. سأقوم هنا بتخفيف الأحواف قليلا بهذا الشكل، ويا سلام على الجمال وعلى الكمال. سوف نأتي هنا إلى قائمة الري تريسينج ونعود إلى 32 سامبلز، وهنا نزيدها إلى 6 ونفعل جميع الخيارات الموجودة هنا لضبط الانعكاس بشكل تلقائي. وانظروا إلى هذه النتيجة الجميلة والظريفة كما نرى. نقوم الآن بالذهاب إلى الريال سكاي ورفع السكاي برايتنس بهذا الشكل، ونقوم باختيار افكت الصن وتخفيفه هنا إلى قيمة 0.3 والقيام بعملية التدوير بهذا الشكل. دعونا في البدء نرى الشمس وهي تدخل. أين هي؟ نعم، هذه هي الشمس الجميلة. إذن سنقوم بإعطائها 0.3 انتر ونضغط على الريفيو، وانظروا إلى هذه الجمالية. يا إلهي كم هي جميلة. أوكي 0.5 لنجرب معا. رائعة جدا جدا جدا. انظروا إلى الشمس التي دخلت. نتحكم الآن بتواجدها بهذا الشكل. جميل جدا. ندخل الآن إلى الكلر كوركشن وهو الفوتوشوب المضاف إلى برنامج اللوميون. إنها حقا أداة سحرية وتساعد في ضبط ألوان الصورة كما سنرى الآن. نقوم برفع الكونتراست إلى 150، نقوم بإرجاع المونيتور قليلا إلى 75 درجة، ونفس القيمة نعطيها للشادو، ونخفف حرارة الألوان قليلا بهذا الشكل. وانظروا معي إلى هذه الصورة النقية والجميلة التي ظهرت معنا الآن. حقا إنه برنامج رائع ويعطي تفاصيل جميلة في أقل وقت وزمن ممكن. سنقوم الآن بعمل ريندر لهذه الصورة على دقة 2K بهذا الشكل، نسميها 1 ونضغط سيف. انظروا معي إلى هذه الصورة الملتقطة خلال 10 ثواني فقط. 10 ثواني قمت بعمل هذا الريندر الجميل والانتقال من هذا الشكل كما نرى بهذا الشكل إلى هذا الشكل الموجود أمامنا على الصورة. حقا إنه برنامج رائع، خطوات بسيطة جدا جدا. إنه برنامج ساحر، وهو بالنسبة لي الأول على الإطلاق في عالم الإظهار المعماري. سنقوم الآن بالتقاط عدة صور أخرى، صورا انستغرامية بهذا الشكل مثلا. سنعطي القيمة 24 ونذهب إلى الخلف قليلا بهذا الشكل، ونلتقط هذه الصورة الجميلة الآن تماما، ونأخذ نفس الإفكت بكل سهولة كوبي ونضعها هنا بيست. انظروا إلى هذه الصورة، حقا إنها غاية في الجمال. نأخذ صورة أخرى ولكن بامتداد آخر بهذا الشكل، ولتكن هذه المرة من الأعلى، ونضغط على التقاط ونضغط هنا على بيست إفكت، ولكن مع إخفاء إفكت 2 بوينت برسبكتيف بهذا الشكل. صورة أخرى من الجهة المقابلة، نعم أيضا بيست إفكت مع إخفاء 2 بوينت برسبكتيف. سنقتربها هنا من الستيل لأريكم لمعان الستيل وجماله بهذا البرنامج. انظروا معي إلى لمعة الستيل كم هي جميلة. يمكن أن أزيدها هنا قليلا بهذا الشكل. انظروا، ولو دققتم أكثر في هذه صنبور المياه الموجود هون نعطيه أيضا بعض اللمعان، لا مانع. يا سلام على الكلام. ولتكن هذه الصورة بهذا الشكل الجميل. انظروا الآن معي كيف سأقوم بالتقاط كل هذه الصور وعمل ريندر مرة واحدة عن طريق الفوتو سيت واختيار دقة 2K وعمل سيف بهذا الشكل. وسيقوم اللوميون مباشرة برندرة جميع هذه الصور بكل جمالية واحترافية وبزمن لن تستطيعوا أن تتخيلوه. 2:24 ثانية قمت برندر 5 صور على دقة 2K. وانظروا إلى جمال التفاصيل وجمال الإضاءات. تابعوا معي هنا إخوتي، انظروا، حقا إنه برنامج رائع وراقي وسهل الاستعمال وجميل كما ترون هذه الصورة الرائعة. انظروا إلى الانعكاس هنا، هذه التفاصيل الحقيقية. وفي النهاية أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الشرح.
ولا تنسوا أصدقائي كومنت صغير ولايك منكم دعم كبير لقناتكم. وكمان مرة أهلا وسهلا فيكم في جروب خواطر في تعلم اللومين والسكتش أب وصفحة المهندس حسام حلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.